Donc, Inch'Allah, في هذا الجزء الثاني غادي نشوفوا les inéquations. بطبيعة الحال كما قلنا في الجزء الأول un seul inconnu et premier degré. يعني une inéquation à un seul inconnu du premier degré. كما قلنا deuxième degré غادي نشوفوهم فاش تجي المشترك فيهم إن شاء الله. Donc, c'est quoi une inéquation? Une inéquation, c'est une expression mathématique اللي تكتب على هذا الشكل. مثلا 4x moins 2 est inférieur ou égal à 2x مثلا plus 1. C'est bon? C'est une inéquation. يعني أي كتابة رياضياتية toute expression mathématique اللي تنلقاو فيها هذا الرمز inférieur strictement هذا سميتو inférieur strictement supérieur strictement inférieur ou égal يعني أصغر من أو يساوي supérieur ou égal هادو ce sont des inéquations متراجحات. أي تعبير رياضي اللي تكتب على هذا الشكل هذا c'est une تسمى inégalité. يعني c'est une inégalité qui s'écrit comme suivant. مزيان دونك أي عبارة رياضية تلقاو فيها هاد الرموز هادو نقدروا نقولوا عليها أنها c'est une inéquation. مزيان دونك حنايا في هاد الجزء غادي نعرفوا ولا غادي نتعلموا كيفاش غادي نحلوا واحد لينيكواسيون هاد الاولى نعرفوا كيفاش نحلوا واحد لينيكواسيون ونعرفوا كيفاش نمثلوا هذيك لينيكواسيون على اون دروات كادجو يعني على واحد المستقيم ودراج واش هنا الحل ديال هاد واش دو واش غادي نشوفوا هادشي في هاد الجزء ان شاء الله. دونك انا غادي نعطيكم مباشره ان اكزومبل ونتعلموا كيفاش اون ريزودر سيت انيكواسيون. نشوفوا واحد اكزومبل donc par exemple ناخذ هذا 4x moins 5 donc résoudre l'inéquation suivante l'équation suivante. Donc l'équation suivante, c'est la suivante, c'est 4x, c'est 4x moins 5 est inférieur ou égal à 2x plus 3. On dit que l'équation brute, on dit justement, on va l'équation. Donc on a justement, c'est la même pédagogie, ou là c'est la même méthode, ou la technique اللي تنحل بها une équation هي نفسها بالنسبه للإيكواسيون غير خصنا نلاحظ واحد المساله غادي نقولها لكم من بعد. Donc on a 4x moins 5 est inférieur ou égal à 2x plus 3. Ceci signifie que x غادي نجمع لي زانكونيو بلاصه هكذا واللي نومبر غير بلاصه هكذا. دونك 2x غادي نضرب الطرف الاخر غادي تولي موان 2x لانها كانت بوزيتيف inférieur ou égal 3 عندي plus 3 c'est positif moins 5 ça devient plus 5. Ceci nous donne, signifie que 4x moins 2x ça fait 2x inférieur ou égal à 3 plus 5 c'est 8. هنا فين غادي نطبق مع الباب حنايا نورمالمون هاد لينيكواسيون سيبوزون كانت عندي اون تال سيتوياسيون في واحد ليغاليتي ديال اون ايكواسيون 2x est égal à 8 هنا 2x est inférieur ou égal à 8. دونك حنا شنو كنديرو x est égal à 8 sur 2 علاش لانه جوستومون غنديفيزيو كنضربو فوا 1 sur 2 جوستومون باش تعطينا 8 sur 2 مزيان. هنايا في لينيكواسيون كنرد البال نفس لا ميثود تندير نفس لا ميثود غير هو خصك ترد البال لهذا العدد غادي يخرج عليك في الامتحان ولا ما رديتيش ليه البال هذا شفتيه هاد 2 يا ودي الا كان بوزيتيف راه كنخدم باريحيه كيفاش يعني غادي يكون عندي جوستومون x est inférieur ou égal à 8 sur 2 يعني ديفيزيون ولكن هنا راه هي بوزيتيف لانه الا كان هذا موجب هذا الرمز هذا ما تغيرش يبقى هو كون كان نيجاتيف
غادي يكون عندي غادي يطلب عندي الرمز غير هادي اللي خاصك ترد ليها البال في لي زينيكواسيون. ملي غنوصل لهاد المرحله هادي ديال 2x انفيريور جينيرالمون ax est inférieur ou égal à b خصنا نطلع لهاد النوم. الا كان بوزيتيف الرمز راه متيتغيرش، الا كان نيجاتيف نعطيك واحد لا سيتوياسيون بحال هادي موان 2 عندي يا سيدي موان 2 x est inférieur ou égal à 8 donc x est supérieur à 8 sur moins 2 علاش؟ لانه هذا نيجاتيف دونك الرمز كيتغير كان انفيريور ايغال تيولي سوبيريور ايغال لانه هذا نيجاتيف لانه حنا قرينا في لوردر انه الا ضربنا في ان نومبر نيجاتيف راه جوستومون لوردر كيتغير دونك هنايا باش نسامبليفيو راه غنضربو اون افي غنضربو في 1 موان 1 سور 2 باش يكون عندنا ليكسبرسيون دونك طرد البال الا كان عندي هذا بوزيتيف راه الرمز تيبقى هو الا كان نيجاتيف تيتغير الرمز دونك la solution de cette équation مع البنزين c'est donc signifie que ou la doux signifie que x est inférieur ou égal à 8 sur 2 اللي هي 4 واخا أستاذ كملت خاص تقول la fameuse phrase اللي هي la solution de cette inéquation est la solution de cette équation, ce sont les nombres inférieurs, ce sont les nombres x inférieurs ou égal inférieurs. Ce sont les nombres x inférieurs, ou égal à 4. يعني الحل ديال هاد ليكواسيون هي جميع الاعداد الاصغر من او يساوي 4. Ce sont tous les nombres inférieurs ou égal à 4. دونك حنا من بعد ما لقينا الحل تري سامبل دابا خصنا نديرو ريبريزونطاسيون في اون بواط. في اون بواط باش نعرفو كومون ça marche. Donc إلا خدينا هذا هو صفر دونك غادي يكون عندي هنا 1 باغ اكزومبل 2 3 et 4 ها هي 4 هي هادي دونك هنا شنو غادي يكون عندي moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 دونك هنا moins 1 هنا moins 3 هنا moins 4 هنا moins 5 دونك اكسيتيرا دونك هنا لي نومبر بوزيتيف وهنا لي نومبر نيجاتيف دونك أستاذ عندي الحل ديال هاد ليكواسيون سون لي نومبر انفيريور ou égal à 4 فين هو 4 أستاذ ها هو 4 ها هو هذاك شتيه مزيان فين هما الاعداد اللي صغر من 4 ها هما أستاذ ها هما هما ولكن تيقول لي التلميذ أستاذ صافي فهمت ما كاينش اشكال ولكن واش الرمز أستاذ غادي يكون بحال ما هكا ولا بحال ما هكا ما فهمتش دونك شوف معايا عندي او ايغال كون كان عندي ستريكتوم غادي نشوف عندي او ايغال يعني كاينه امكانيه انه هاد اكس يكون تيساوي 4 دونك ملي تيكون عندي هاد لا سوليسيون هاد 4 كندخلو معايا المجال يعني هنا هو الداخل ديال الرمز الا كان بحال ما هكا هنا الداخل لانتيريور ديال السامبول وهنا الاكستيريور هنا الظهر ديال الرمز دونك الا كان عندي 4 عندي او ايغال يعني كاينه امكانيه انه يكون اكس تيساوي 4 كندخلو معايا المجال يعني الرمز الداخل ديال الرمز 4 كندخلها معايا المجال اللي عندي فيه لي زيكس كون كان عندي مثلا شوف معايا نعطيك كون كان عندي لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هو اكس اي انفيريور ستريكتومون ا 4 راه هنا كاين فرق يعني اكس الحل ديال هاد المعادله هو جميع الاعداد الاصغر قطعا من 4 يعني انفيريور سو سون لي نومبر انفيريور ستريكتومون ا 4 فهنا ملي كنبغي ندير لا دغوات
ندير لا ريبريزونطاسيون على لا دروات ديالي. الا كان عندي هنا 0 كان عندي هنا 4. فين هما الاعداد اللي انفيريور 4؟ هما هادو. مزيان. وهنايا غادي نبدا من 4. واش يا استاذ غادي يكون عندي 4 واش الرمز غادي يكون بحال ما هكا ولا بحال؟ نو، غادي يكون على برا، لانه 4 خرجت 4 على برا ديال المجال، يعني 4 خرجته على المجال. شوف الرمز كي داير، خرجته على المجال اللي عندي، لانه ما عمر اكس تيساوي 4 لانه عندي ستريكتومون. دونك كون كان عندي كويكال كندير رمز بحال هكا كيما شفنا في المثال السابق. نعطيو ان اوتر اكزومبل، pour bien comprendre. نعطيو ان اوتر اكزومبل. Résoudre l'équation suivante. Donc, résoudre l'inéquation suivante. Il y a dit, on va faire un exemple. 3x. Non, je vais vous donner une autre équation. L'inéquation. Il y a x sur 2, x sur 2 plus 3 moins 4x sur 3 supérieur à 1. H dit casse. Comment je vais me réagir avec une telle inéquation? C'est très simple. Même méthode de les équations. نحل المقام ما بين كاع الاعداد ندير لا سامبليفيكاسيون بالدينوميناتور ونحل ليكواسيون ديالي بكل سهوله. دونك الا شفتي هنايا، دونك عندي هنا الدينوميناتور سي 2، هنا 3، عندي هنا 1 sur 1. دونك جو في شوازير كون دينوميناتور هو 6. دونك خصني ندير مولتيبليكاسيون هنا هو 3 في الدينوميناتور او النيميراتور. هنا خصني ندير مولتيبليكاسيون fois 2 باش تكون عندي 3 fois 2 c'est 6. 3 fois 2 c'est 6. الدينوميناتور هو 6 اللي اختاريناه. دونك هنا غادي نضربو في شحال؟ fois 2. وهنا باش تكون عندي الدينوميناتور هو 6 خصني نضرب هنا fois 6 وهنا فاش؟ fois 6. مزيان بزاف. دونك résultat, ceci signifie que 3 fois x ça fait 3x sur 6 plus 2 fois 3 dire développement, 2 fois 3 ça fait 6, 2 fois moins 4x ça fait moins 8x, 3 fois 2 ça fait 6. Supérieur à h, 1 fois 6, donc 6 sur 6. Donc simplification va être simple. غادي نضرب fois 6 مضارجة كاملة، une équation كاملة، donc غادي تكون عندي واحد لا simplification. مزيان أستاذ، très bien, مزيان. Donc on va avoir à la fin 3x plus 6 moins 8x supérieur à 6. Et now, dénominateur. Ceci va nous donner justement 3x moins 8x, ça fait moins 5x. Voilà, 6, on dit moins 6. Donc moins 5x est supérieur à 6 moins 6. Et donc ça va nous donner moins 5x est supérieur à 0. On a moins 5. Donc c'est un nombre négatif, donc x il va nous donner x est inférieur à 0 sur moins 5, il y a 0. Donc x est inférieur à 0. Donc la solution de cette équation est, ou le sont, tous les nombres inférieurs strictement à 0. يعني جميع الأعداد الأصغر قطعا من صفر. دونك حنا ملي غادي ندير واحد لا ريبريزونطاسيون، إلا كان هذا هو صفر، زيرو هو هذا، إلا كان عندي لا دروات هي هادي، ها هو زيرو. دونك أنا بغيت ندير ريبريزونطاسيون على هاد لا دروات
فينا هما الاعداد اللي صغر من زيرو هما هادو مزيان الاستاذ لي زيكس اللي انفيريور زيرو هما هادو مزيان واش اكس يقدر يكون تيساوي صفر نو إلي ستريكتومون دونك صفر ما داخلش معنا دونك صفر ما داخلش معنا خرجوا الى المجال دونك بغيت نعقل على هذه واحد السنه دونك خرجوا الى المجال لانه اكس ما عمره يكون تيساوي صفر لانه عندي ستريكتومون كون كان عندي او ايكال غادي يكون عندي الرمز بحال هكا دونك الكيستيون ديال الرمز سا ديبون فقط يتعلق فقط بالرمز الا كان عندي انفيريور ستريكتومون انفيريور ايكال راه تما فين يتقلب الرمز واش هكا ولا لا دونك نتمنى ان هذه الفقره هذه كانت مفهومه دونك نتلاقاو في الجزء الثالث اللي غادي نتريتيو فيه المسائل اللي هما لي بروبليم ليي ا دي زيكواسيون او ا دي زينيكواسيون دونك من بعد غادي نديرو واحد لا سيري ديكزيرسيس اللي غادي نشوفو فيها لي كا اللي غادي يكونوا ان بو ديفيسيل دونك بقاو معنا في الجزء الثالث ان شاء الله والسلام عليكم